تعمل الشريط الويفي، يبقى ركز معايا في النقطة المهمة دي، لأن النقطة دي مهمة بالنسبة لتركيب الشريط في الستاير أو القماش اللي هو الهايبر أو اللي هو النزالات يعني. تمام؟ خليك معايا في الحتة دي كده. صلى على النبي. أنا دلوقتي أنا عندي الارتفاع مثلا 265، الارتفاع من الأرض للسقف 265 صافي أهو كله. تمام؟ طيب أنا خدت مقاسي. طبعا انا في البدايه خالص بعمل ايه؟ في البدايه خالص انا قصيت الستاير بتاعتي ايه؟ تمام؟ في البدايه خالص بخيط من تحت وطالع للجنب الفوق اللي هو الجنب الاولاني اللي انا هركب فيه الشريط اهو يا جماعه. تمام؟ تمام كده؟ طيب سبت الجنب الاخير ليه؟ انا سبت الجنب الاخير ده ليه؟ سبت الجنب الاخير ده ما خيطتوش ليه؟ اللي هو في الاخر خالص وانا بركب الشريط. انا بركب الشريط كده وده الجنب الاخير خالص اهو. سبت الجنب الاخير ما خيطتوش ليه؟ علشان خاطر ان الكبسوله بتاع الشريط لو جت معايا فردي في الاخر خالص يبقى انا اقص من قدام هنا شويه عشان تيجي العدد زوجي. تمام؟ احنا قلنا اهم حاجه العدد يكون زوجي. تمام؟ زي كده. تعالوا كده يا جماعه هنا. انا ده طبعا الجنب ده مخيطه اللي فوق، الجنب اللي فوق بتاع الشريط لسه ما قصيتش الشريط. انا بوصل للاخر اهو. فهمت؟ تعالى هنا قرب كده زياد. وصلت للاخر هنا اهوت يا جماعه. قبل الاخر كده باتنين كبسوله بستنى بقى وبشوف. ارجع للاول خلاص اعد. ارجع لورا ازاي؟ بص 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32. تعال كده يا سير هنا. تعال. دي ال 32 يا جماعه. يبقى انا طبعا شوف كانت جايه فردي، خلي بالك كانت جايه فرده من 32 اهو. يبقى انا اقص بقى ايه الشريط كده. تمام؟ واقوم جاي شفت انا قلت لك هي 10 او 15 سم بالكتير اللي هتقصهم، واقوم جاي قاصص حته بزياده هنا لان انا هرفع الشريط. هرفع على الشريط. تمام كده يا جماعه؟ اقوم قاصص بقى ايه الزياده معايا دي. طبعا انا بقص في دي عادي عشان خاطر هي السيور بتاعتها باينه قدام مني وواضحه، لكن انت غير كده تطلع على البنك على طول، مش تطلع تقف على البنك تروح على البنك وتقوم قص الزياده. تمام؟ انا بس عايز اوري لك الرفه اللي انا عاملها اهي. ده طبعا الجنب الاخراني اللي احنا قلنا ما ترفعوش. انا رفيت من تحت وطالع لفوق. تمام؟ عشان خاطر اعمل ايه بقى يا جماعه؟ اهو امسك القماش اهوتي اديله الثانيه بقى الاخيره. يبقى انا كده بقفل الستاره بتاعتي. تعالى هنا كده. تعالى هنا كده. طبعا المفروض ان انا بقص دي زي كده يا جماعه. انا طبعا قصيت الزياده. تمام؟ الجنب اللي تحت مرفي معايا اهوتي والجنب اللي طالع لفوق مرفي. تمام؟ انا هنا الشريط اخره معايا قصيت واديت الرافيه بتاعتي وبعد كده قصيت الزياده. طيب اهي الرافيه اللي انا عاملها محدده من هنا. اخش بقى على الرافيه وهي طبعا يعتبر اخر رافيه يعني. اخش على الرافيه بقى واكملها معايا. الزياده اللي احنا قلنا عليها اللي احنا هنعملها اهي. دي الزياده اللي احنا هنعملها في اول الفيديو. دي نقطة. النقطة الثانية بقى أنا خيطت من تحت ودي طبعا طريقة غير اللي أنا قلتها قبل كده. أنا ببدأ على طول أخيط من الجنب الأولاني من تحت وطالع للجنب الأولاني. تمام؟ سبت فوق وسبت الجنب الأخير اللي أنا أصلا المفروض لما بركب الشريط أهوتي بسيبه معايا. تمام؟ طيب ليه بقى؟ طبعا احنا قلنا هنا عشان العدد لما يكون عشان العدد لما يكون فرد معايا اخليها زوجي. تمام؟ طيب انا جبت بقى الارتفاع بتاعي. طبعا مخيط من تحت اهوتي. دي اشتراك الثانيه يا جماعه. انا مخيط من تحت الارتفاع بتاعي معايا 265. تمام؟ الارتفاع كله كده تمام 265. طيب انا هي متخيطه من تحت خلاص صافي معايا كده. طالما انا مخيطها من تحت خلاص. اقوم انا عامل ايه بقى؟ اقوم قايل دي 1 2 اخليها 260 يا جماعه. تمام؟ 260. ليه يا حاج محمد 260 والارتفاع معايا 265؟ لان انا معايا سقوط المكنه لسه 3 سم. يبقى هتبقى فوق الارض ب 2 سم. تمام؟ المكنه هتنزل معايا 3 سم يبقى هتبقى الستاره فوق الارض ب 2 سم. تمام؟ طب اعمل انا ايه بقى؟ انا بعمل اهوتي بقوم جايب الزياده اهي. الزياده بعلمها في البنك معايا هنا اهو. تمام؟ تعالى هنا كده الزياده بعلمها معايا هنا كده. خليك عندي. بعلمها معايا هنا اهي. تمام؟ ارجع.
وبقوم لامم القماش في ايدي اهو. خليك معايا في النقطه دي يا جماعه لان نقطه مهمه بالنسبه للشريط الوافي. انت ما تقصش الزياده، اوعي تقص الزياده. يعني دي نقطه مهمه جدا خليها في شغلك دايما. ليه ما اقصش الزياده؟ عشان لو حبيت بعد كده، طبعا اللي متابعنا في يعني ناس يعني هم على راسنا وعلى دماغنا، في ناس بيبقى لسه مبتدئين، فخلي الزياده معاك متنيه لورا اهي، عشان خاطر لو الارتفاع جه صغير معاك ما بقاش في ثقه في الاول، فانت مثلا الارتفاع ما جاش مظبوط معاك تقدر ان انت تفكها وتزود تاني. لكن لو انا قصيتها يبقى كده خلاص حكمتها خلاص. تمام؟ طيب انا بعمل ايه بقى يا جماعه؟ بقوم عامل العلام بتاعي في البنك اهو، واخد الستاره اعلم مثلا هنا كده، واخد مسافه واقوم معلم هنا، اخد مسافه ثانيه طبعا المعلم دي، اخد مسافه ثانيه كده مثلا، مسافه ثانيه اهي اهي، واقوم معلم ايه؟ الزياده. اخد مسافه واعلم الزياده. دي بالنسبه للناس اللي سالونا وبعتوا لنا على الواتس، بالنسبه لو الارتفاع قصير هنعمل فيه ايه، وبالنسبه للارتفاعات الكبيره يا جماعه والله ما ننسيكم ان شاء الله، وهنعمل لكم الحلقه باذن الله. تمام؟ خلينا بس في الارتفاع القصير ده اهو. انا طبعا بعلم على العلام اللي هو في البنك طبعا القماش شفاف معايا باين، العلام باين معايا في البنك اصلا. تمام؟ اهو بنعلم كده يا جماعه، نفضل نمشي كده ايه، نوسع المسافه كده بحيث ان انت لما تيجي تركب الشريط وما تعلمش ما تقلش ايدك بالتباشير، يعني يا علامه بسيطه كده. تمام؟ طيب يبقى احنا معانا في الفيديو ده في الحلقه دي نقطتين مهمين، ان انا لما برفي القماش برفي من تحت وطالع لفوق في الجنب الاولاني اللي انا ببدا فيه الشريط. تمام؟ وبسيب الجنب الاخراني. ليه؟ النقطه الاولانيه ليه؟ عشان لو العدد جه فرد معايا اقص من القماش واخلي العدد زوجي معايا. تمام؟ هتقص من القماش ايه يعني 10 سم 15 سم بكتير. تمام؟ فما هوش امر يعني، احنا بنبقى كده كده عاملين حسابنا في القماش وفي الزيادات. اهو. وقلنا قبل كده يا جماعه ان متر الحيطه بنحسب له 2.5 متر، ايا كان بقى الشريط هياخد معاك كام؟ 2.5 متر. تمام؟ طبعا احنا بنيجي عشان نلحق صلاه المغرب. لحظه اهي اهي كده خدنا العلامات بتاعتنا. تعالى بقى هنا كده يا زياد، اخر علام معايا جه في الجنب اللي انا ما رفعتوش، الجنب اللي انا ما رفعتوش. ليه بقى؟ لان طبعا هلم القماش كده، هلم القماش كده ونبدا الخياطه من هنا. تمام؟ طبعا دي كانت حلقتنا النهارده، ونروح نصلي المغرب. ورجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، والسلام عليكم ورحمة الله.